लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। वो दसो जिनको जन्नत का मुजदा मिला, वो दसो जिनको जन्नत का मुजदा मिला, उस मुबारक जमात पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। या इलाही आले रसूल ये सलामे आजिराना हुकुम या أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء
والمساكين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا بوالد بلند درود پاک پڑھنے الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک وصحبک یا سیدی یا نور اللہ أصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. یا اللہ پاک تیری لاریب کتاب قرآن کریم فرقان حمید برہان رشید کی تلاوت ہوئی، اس محفل کا اہتمام ہوا، اس میں جو ذکر و اذکار ہوا، تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کلہائے عقیدت پیش کیے گئے. مولا کریم بٹ صاحب نے جو کچھ ملت کیا پڑھایا، یا اللہ خالصتاً سارا عمل تیری رضا کے لیے تھا، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. پڑھنے پڑھانے میں سننے سنانے میں یا اللہ اگر ہم سے کوئی غلطی کوتاہی لغزش ہوئی ہو تو جی تیری رحمت کا واسطہ معاف فرما. نبی پاک صاحب الاولاق سرور انبیاء جان کائنات رحمت دو عالم نور مجسم شفیع معظم محمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں، قبول فرما. تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام، سرکار کے والدین کریمین، آپ کے ازواج مطہرات، تمام صحابہ کرام صحابیات، آل بیت پاک، شہدائے بدر، شہدائے نین، شہدائے خندق، شہدائے کربلا، تمام شہدائے اسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. بالخصوص خلیفہ بلافاس جانشین مصطفیٰ جار غار و مزار مصطفیٰ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے مسلمین مسلمات مومنین مومنات اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، یا اللہ بالخصوص محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی پیر پیرا میر میرا غوث اعظم سید عبدالقادر جیلانی اللہ ثانی والسنی تاجدار گولڑا پیر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، تمام سلاسل کے اکابرین کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، اللہ قبول و منظور. ہم حاضرین کے والدین اعزاء و اقارب رشتہ دار اساتذہ جو دنیا سے چل بسے،
انہیں اس محفل کا ثواب پہنچا کر یا اللہ ان کی قبور کو بقائے نور بنا، عذاب قبر عذاب جنت محفوظ فرما۔ بالخصوص اس تمام تر سید جمیلہ کا ثواب محترم جناب قاضی مسعود اقبال صاحب کے والد محترم، ان کے ددیال ننیال سسرال میں ان کے تعلق دار رشتہ